السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وان شاء الله تكونوا فرحانين ومهنيين وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. وصفة اليوم بزاف سهلة، فطائر المقلاة يجوا بزاف بنان بطريقة سهلة اقتصادية وما تديكمش بزاف الوقت، خصوصا اللي يبغوا حاجة خفيفة للغدا ولا للعشاء. هذه الطريقة اكيد راح تعجبكم. قبل ما تفرجوا خياتي الفيديو خلوا لي لايك للفيديو، اللي مش مشتركة في القناة تشترك، وبارطاجوا الفيديو مع صحاباتكم وحباباتكم بيستفادوا معنا. ونبداو بسم الله على بركة الله. الوصفة تاعنا فيها 2 كيسان تاع فرينة، كنت غربلتهم مع 3 ملاعق تاع زيت نباتي، ومن بعد عبرت بالمغرف صغيرة ملح تكون ممسوحة وخميرة العجين، وضفت ملعقة ثانية ممسوحة تاع خميرة الحلوى. ونبداو نخلطوا فيهم تدريجيا حتى تندمج لنا هذوك المكونات مع بعض، ونحبكهم هكا بيدينا بهذه الطريقه راكم تشوفوا به الزيت هذاك يندمج كامل مع هذيك الفرينه. ومن بعد نبداو نلموا العجين تاعنا بالماء تدريجيا، الماء يكون في درجه حراره الغرفه، ما بارد بزاف ما بارد ما دافي، هذه هي. ونبداو نلموا فيها بهذه الطريقه حتى تلين من العجينه تاعنا وتولي لنا كتله واحده. بالنسبة لقوام العجينة راح تكون طرية نوعا ما، ماشي طرية بزاف بزاف، لأنه تحسوها شغل هكا تلصق لكم في يديكم، وما تطلقوهاش بزاف، خلوها طرية فقط وما تقصحوهاش، لأنه بعد راح نحشوها بحشو ولازم هذاك الحشو ما يخرجناش من العجينة، لازم تساعدنا باه نحلوها. راح تشوفوا معايا الطريقه. هنايا بعد ما لميت العجينه تاعي راح نغطيها ببابي فيلم سيلوفان، ونخليها تريح لمده 5 حتى ل10 دقائق. وهنا خياتي بعد ما خليت العجينه تاعي ريحت وطلقت روحها شويه وكانت تساعدني باه نشكلها ولا باه نقطعها، هنايا حكمت هذيك العجينه ونقطعها الى بالتقريب 6 قطع. وانتم لكم باغيين الفطائر تجيكم صغيره قطعوها الى 8 قطع ولا 9، وإلا كنتو باغيين الفطائر تاعكم يجوا كبار قطعوها الى 3 قطع الى 4. المهم هنايا بديت نكور فيهم هكا بين يديا ونغلقهم من تحت مليح، وبعد ما كمل كامل راح نغطيهم بالبابي فيلم ونخليها ترتاح لمدة 5 إلى 10 دقائق ثاني. كل ما خليناها تريح، لأنه الفرينة راكم عارفين لازم تبغي تريح، كي تقطعوها ولا تكوروها ما تشكلوهاش ديريكت، خلوها من 5 إلى 10 دقائق حتى تريح مليح، باه تجيكم سهلة ولا تساعدكم باه تحلوها باه تشكلوها من بعد. المهم خياتي نخليهم يرتاحوا ونروح نحضر الحشو تاعي. بالنسبة للحشو بزاف ساهل ويجي بزاف بزاف بنين. اللي ما عندهاش بزاف مقادير ولا ما عندهاش لحوم كيما الدجاج ولا فيونداشي، تقدري تستغني عليهم وديري هذا الحشو، يجي بزاف بزاف بنين وبطريقة سهلة واقتصادية. هنايا حكمي حبة بصل قطعيها بطريقة عشوائية، وغلقي عليه هذاك البصل خليه حتى يذبل. كي يولي قريب يذبل ضيفي له حبة تاع زرودية تكون متوسطة الحجم، ربيها وضيفيها لهذاك البصل، خليهم ثاني حتى يتقلاو مليح ولا يطيبوا مليح. ضيفي لهم حبة تاع طوماطيش قطعيها هكا بطريقة ثانية عشوائية، والحبة تاعكم لازم تكون متوسطة، ماشي صغيرة بزاف ماشي كبيرة بزاف. وخليها مع هذاك الحشو حتى يذبالوا كاملين، وهذيك الطوماطيش طيب لكم. تبلتها غير بشويه تاع ملح وشويه تاع فلفل اسود. هنايا خلي كل حاجه طيب في غرضها، غلقي عليها وخليها لواحد 10 دقائق هكذاك تكون واجده. وبعد ما تذبل لنا هذيك الخضره كامل نضيفوا ليها 3 حبات تاع فرماج اختياري، تقدروا ديروا رابي ولا اي نوع كان متوفر عندكم. هنايا نخلطهم مليح والحشو تاعنا راهو جاهز. تقولوا لي ما في حتى حاجه، بصح والله غير يجي بزاف بزاف بنين. جربوا هذه الطريقه وردوا لي خبر اللي ما عندهاش لحم في الدار وراهي باغيه حاجه اقتصاديه. هنايا خياتي نخلو الحشو تاعنا يبرد تماما، ومن بعد نروحوا نشكلوا في الفطائر تاعنا. هنايا حكمت كويره من العجين ونحلها بهذا الشكل، ما نحلهاش رقيقه رقيقه بزاف، يعني خليها خشينه في الوسط ونرققها في الاطراف هكا باه تجيني يعني ترفد لي الحشو في الوسط، وفي الاطراف راح نغلقها. هنايا ندير الحشو تاعي ومن بعد نضيف الطون، ولا هنا كنت درت الطون ومن بعد اللي بقاو ما درت لهمش، لانه النوعيه تاع الطون اللي كانت عندي ما عجبتنيش في البنه تاعها. المهم هنا درت فرماج رابي ولا اي نوع تاع فرماج كان عندكم، ونغلق عليها بهذه الطريقه. لازم نغلق عليها مليح وما نخليش الحشو تاعنا يخرج لنا من الاطراف.
كما قلت لكم مع الاول لازم العجين تاعكم ما تقصحوهاش، يعني كي تكون لكم طريه شويه راح تغلقوها بكل سهوله وما راح تعذبكم اطلاقا. هنايا بعد ما غلقتها راح نقلبها ومن بعد نكمل كامل الفطائر الاخرين ونخليهم نخليهم على جهه يرتاحوا لمده 3 دقائق 4 ونبداو نحلو فيهم ونديروا فيهم في المقله تاعنا ولا في الطاجين تاعنا كما تبغوا. هنايا كنت حليتها هنايا بهذه الطريقه. شوفوا نحلها غير شويه لانه العجينه قلت لكم راهي طريه وتساعدكم بزاف بزاف. ونروحوا نطيبوهم. هنايا كنت سخنت الطاجين تاعي من قبل وبديت نطيب فيهم. هنايا طيبتهم من الجهه الاولى ومن بعد كي حماروا لي عاودت قلبتهم وكي ولاو قريب يطيبوا لي من الجهه الثانيه فوتت عليهم غير شويه تاع زبده طبيعيه تاع البقره. راح تجيب واحد الذوق خرافي. هذه الطريقه جربوها وردوا لي خبر. شوفوا يجوا ما شاء الله يشهوا، وثاني اقتصاديه وما فيهاش بزاف مقادير، والبنه ما نحكي لكمش تاع الحشو راح يعطيها واحد الجو روعه روعه. المهم خياتي وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساونيش بلايك للفيديو، كومنتير شباب كيما نتوما، وبارطاجوا لي الفيديو الا قدرتوا مع صحاباتكم وحباباتكم. شوفوا هنايا كنت فتحت واحده وكانت بزاف بزاف سخونه ما قدرتش حتى نشدها في يدي. كنت كيما نحيتها من الطاجين. هذه هي، شوفوا النتيجه ما شاء الله بزاف خفاف وما ينشبعوش. شوفوا ما شاء الله. المهم خياتي هذه هي، نخليكم على خير ولكم تهلاو لي في روحتكم. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.